هلا والله حبايب قلبي، حبايب قلبي، شوفوا لي عدوا بالموتور عم بيزمروا بالهم من اهل الحاره، مثلهم اهل مطوبزين، كلهم مطوبزين. فهاد جيت عم بضربه، من حظ الحلو خردقت الحيط لاني نط من الشباك، فبرق طوبز قدامي اعطاني نزل وطالي حاول على اساس انه هيك عم بيعمل حركه. فالمهم شوفوا لي هون نزلت لكم فوق الاثنين، ضربت الصخره قبل ما انوكن، وقت الاول الثاني بلش خردق فيني، ففضل يوزي بتعرفوا مو فيه 3000 طلقه. فالمهم لبين ما انبطحت كان رفيقي مطوبزه ومطيره من على السما. فهون جتنا سيارة وانا بارك هيك كنت عم بتشمس، قام السيارة يا سبحانك يا الله معدي من قدام الزائد عندي، قام طبينا الاثنين منهم والثالث. فالمهم شوفوا لي هون بارك عم بشم هوا وبقدلهم بالجامع من شان يصلوا، يقرب رمضان. فالمهم طوبزت لكم الاول كان عم بتناوي علي مثل جغدون، الثاني نزلت فوقه هيك قام ارتعب، قام مفكر تلتبيس قدامه، اكل كمان طوبزناه ولبس لي تنوره، يعني اهم شيء التنوره. يا عين علي يا عين علي. هون شوفوا لي هالفزعه النهائيه، هون نزلت لكم فوق هذا قبل اخر لاعب، كمان شلت له يا الرفيق اللي نوكه وجيت شلته. اعطوني رأي.